واخيرا جربت حلوة الحطب، تجي بنينه وسهلة غير بثلاث مكونات وانتي وجدتيها في دارك. نجيب مقلة تكون شوية ثقيلة وندير غرفيه تاع لحظة، نحمصها مليح لحظة بالخف تتحمص، ديروا النار ما تقولهاش النار، ونحمصها هكا حتى تدي هذا اللون الذهبي. شوفوا هي بالخف تتحمص حتى تدي هذا اللون. ونجيبو récipient ونديرو فيه غرفيه تاع هذيك اللحظة بعد ما بردت، وغرفيه غاليطه، ونحركهم مليح. هادو غير ثلاث مكونات وانتي درتي هذه الحلوة الروعة. نديرو النيسلي، انا درت هذا نيسلي مشي كراميل، نخلطه مليح، ندخلها مليح في الخليط. دروك نستعمل يدي باه نشوف الخليط شحال يخصني. شو مازال صبتها ناشفة وانا النيسلي جاني قليل ما قدنيش، عاونتها بالحسل. وانتوما اللي ما تنجمش الحسل وتجيها حلوة بزاف دير الحليب. الحسل انا ما كترش، درت حوالي هكا قد 3 مغارف كبار. شوفوا ندخلها كيما هكا باه تتلم لي كاع هذاك الكاطو تاعي يتلم لي. شوفوا يدي عليها كيما هكا باه كي نديروا الحربوش يتلم لنا مليح. شوفوا على هذا الشكل انا درتها هكا 5 كرات، انا ما وزنتهمش، انا غير درت هكا عيني هي ميزاني، ونديرهم حربوش طويل كاع، نديرهم على حجم واحد، نديرهم هكا طوال ونديرهم كاع هكا حرابيش. انا قطعت لي 5 تاع الحرابيش طوال، وتجي هاد حلوة الحطب تجي روعه وبنينه، غير جربوها لوليداتكم ويفرحوا بها ان شاء الله. بعد ما ذوبت الشوكولا درت فيها مغرف تاع زيت، كيما هكا نجيب ال pinceau كيما هكا نمسح كاع الشوكولا على هذاك الحربوش، كل حربوش نمسحه كيما هكا بالخف الشوكولا تجمد. كي ندير هكا بال pinceau هو اللي يعطينا هذاك الخطوط تاع الحطب. شوفوا غير ما درتها لا في الثلاجة لا والو، mais راه البرد بالخف راهي تنشف، ونقطعها كيما هكا مايلة ما نقطعهاش على الطول، ونخليها هكا بجهة كيما هكا باه تعطينا على شكل حطب. شوفوا ما شاء الله، غير جربوا هذا الوصفة تجي بنينه وروعه روعه روعه، وغير بثلاث مكونات وانتي درتي هذا حلوة الحطب لولادك وتفرحيهم ان شاء الله ويفرحوا بها العائلة. شوفوا ما شاء الله كي جات، شوفوا كي جات روعه. هذه اللي يديرها في داره يفرح بها ان شاء الله. ما تنسوش تشاركوا في قناتي با يوصلكم كل جديد. بسلامه.